السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ما كاين لا كيكات لا والو. اليوم غنشارك معكم اختي عشانه، وبغيت نتسنى ماما حتى تجي وتنصبوا. البنات خفتها تعطل عليا، والله ما عرفتش معاش غتجي. قلت حيت غنصبوا، عيطت ليها عطاتني المقادير. المهم هادو الحيمات هذا كان عندي في فريغو، وهادو يلاه جبتهم شللتهم. يا اختي ريحه اللحم شي نهار البنات نعاود لكم قصة تاع اللحم. اختي هذا راه ريحه اللحم، فيه ريحه اللحم، فيه ريحه اللحم. هانتوما اختي، وهنايا عندي سكينجبير، خرقوم عرق، قرفه عواد، هاد شوية اللي كاين، شوية ديال البزار، شوية ديال المروزيه، ضامه ديال الزعفران ضرورية خصها تورك عليها بحال هكا عاد باش كتدير. هنا جوج تويمات غادي نحكهم. الثومه خصها تكون قليله البنات في اللحم. ايوا يا اختي هنايا الثومه. جوج ريوس ديال الثومه، واحد شوية ديال الربيع، الربيع ما خصناش نكثروه البنات، واحد شوية شوية ديال الربيع. هادشي ديال مليكة ديال العطريه هي اللي عطاتني. وغادي ندير دابا الزيت اختي، هادي الزيت ندير هاد النمل، انا راه عصبني ومرضني في صحتي هاد النمل. ودابا غادي نشلض عليه واحد 5 ديال البصلات. هانتوما اختي شوفوا البصله شحال غادي نشلضها، وغنكمل معكم روتيني كامل من البداية حتى النهاية، خليكم معايا البنات. كنشلض البصله، راه البصله غير صغيرة، تبان لكم 5، البصله راه غير صغيرة. البنات شعلت البوطه، غنخلي اللحم يتقلى. شنو غندير؟ غنقص عليه البوطه وغنخليه يطيب على خاطرو. انا راني ناصبه بكري، دابا راه السبعة وقسمين، نصبت بكري وغنخليه يطيب على خاطر باش يجيني معلك. اش غندير دابا؟ غادي ندوز نقرص معكم الخبز. مليحة البنات، مليحة ها هي. ايوا خلي اختي، اش غنديرو دابا؟ ندوزو الخبز. يا بسم الله وتوكلنا على الله. شكون اللي كتخمر الخبز اختي؟ شي حد كيخمر الخبز بحالي؟ يا الله البنات، انا ملي كيكون جاي عندي شي حد كيعجبني ندير الخبز صغيور، كنبغيش نديرو كبير، ما عرفتش علاش، غير ملي كيكون جاي عندي شي حد. اما ملي كنكون بوحدي كندير الخبز. انا اصلا ما كنديرش خبز كبير، ولكن ماشي بحال هكا، كنديرو شوية صغير، ولكن ماشي بحال ملي كيكون جاي عندي شي حد. هاد السفه كنز رائعة البنات، ماشي اشهار ولكن راه فنه البنات وما كتحشمش. بالنسبة للمبتدئات ولا المهم كتصدق لك 100% وزوينه وكتجي رقيقه. وها نتوما البنات شوفوا كي الصفوريه كي دايرة. ونبداو على بركة الله وبسم الله. هي اختي صغيرة. تعوموها كاملة اختي بالزيت. هانتي شوفوا كتبان تبارك الله ما شاء الله زوين. هاد كنز رائع، عندك كنز وعندك داري حتى هي زوينة. بسم الله نديروها في الكسكاس. هانتوما البنات الصفة ديالي هي هادي، ياك كتبان لكم. شنو غندير انا؟ هادشي هاد نديها سخونة، كوزينتي ولات كتفور يا البنات بالصهد، الفران شاعل، البوطات كاملين. بسم الله ونبداو على بركة الله. هانتوما البنات شوفوا، هانت خوي عليها الماء، هي في هذه هي الطريقة اللي كدير ماما. غنهز عاوتاني البرمة باش حيت بغيت ندير اتساع. نهز ثاني القصريه البنات ونخوي على الكسكاس. البنات ها هو الخبز اختي طيبته، شوفوا تبارك الله كيفاش جا. البنات ها هو الخبز طاب. غادي ندير دابا البيض يتسلق والبرقوق حتى هو يتسلق والخبز. درنا البنات هنايا البرقوق غادي يتسلق والبيض حتى هو غنديرو يتسلق. وهنا البنات شوفوا الخبز كاع ما شاركت معاكم، شوفوا قداش درتو، شي درتو صغيرة البنات. وهانتوما تنبدا نطيب. بنات شوفوا راني اختي خويت الماء بارد ونسيت ما شاركتش معاكم. درت الماء وخليته ما بارد حتى شرب، ودابا انا تفك هادشي. دابا غادي نحيدها وغادي نرجعها ثاني تفور، وهانتوما معايا. البنات هي ماما غادا تحط لكم اختي دابا جات لقات داكشي. يا سلام كي جاك ماما الطياب زوين تبارك الله تعالى. شتي بسم الله القرفه، بسم الله القرفه راه صغيرة. ولينا. البنات ها الخبز اختي غنمشي نحطو. سمحوا لينا، ساكن نسرين. السلام عليكم المشاهدين، سمحوا لينا، خير في محلاتكم، ماما لي الخير. لو عندنا شي ناس رحنا حطينا شي الصندوق البرقوق. اختي ها الكيسان ديال الموليضه عطي الناس ياكلوا. شنو كيمشيو يديروا؟ عاد ثلاثة الناس هما اللي كاينين. البرقوقات ديرها ماما البيض. مسلوق. ندير اختي بالصحة والراحة. يا سلام ماما كلشي توحشك، كلشي كيسول عليك، وانا كنت مريضة، كلشي كيسول عليك، كلشي. اقسم الله والو. غندور لهم الفيديو عندك بلاتي نقطع البيض. ما توحشت حبابي نكذب. مجدة لي شي مفاجآت غادا نطيبهم كلشي ان شاء الله. ها هي مامي، ها هي مديش على كوزينتي مرونة. السلام عليكم الحباب، كي دايرين الاصحاب والحباب والاعزاء كاملين، راكم عزاز في القلب والله العظيم راكم عزاز. انا كنت عيانه وعرفتوني كنت عيانه، ودابا راه وليت شوية لاباس الحمد لله. انا معاكم ان شاء الله في هاد شهر 7.